السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بحضراتكم في حلقة جديدة من توعية. الحلقة النهاردة مهمة جدا بتهم كل الناس. هنفاجأ بكتير من الحقائق النهاردة. هنفاجأ ان في اعراض كتير بنشتكي منها وما نعرفش سببها ايه. هنتكلم النهاردة عن بكتيريا تم اكتشافها سنة 1982. بكتيريا تصيب اكثر من نصف سكان العالم ومعظمهم من دول العالم النامي. 90% من مرضى اضطرابات الجهاز الهضمي وقرح الجهاز الهضمي بسبب هذا النوع من البكتيريا. 1 من كل 100 بيجيله سرطان في المعدة نتيجة هذه البكتيريا. عافانا الله وإياكم. وده ما تم تأكيده من قبل منظمة الصحة العالمية، وأدرجت هذا النوع من البكتيريا في المجموعة الأولى من مسببات السرطان. المفاجأة الأكبر، 50% من الناس اللي بيروحوا للدكتور والدكتور يكتب لهم دواء علشان يعالج هذه البكتيريا، الدواء بيجيبش نتيجة معاهم، وهنقول ليه. والأهم من ذلك، هل في نصائح معينة تقيني من ان انا اصاب بهذه البكتيريا؟ طب في اعراض اشوفها على نفسي اعرف ان انا عندي البكتيريا دي؟ طب هل في اكلات ممكن تخلصني من قرف البكتيريا دي وتساعد الادوية، بل وفي بعض الاحيان تغني عن الادوية؟ هو ده اللي هنقوله. نبدأ الحكاية من البداية. زمان كان بيعتقد ان قرح المعدة والجهاز الهضمي ليها اسباب معينة، وهي كانت الاسباب الاكثر شيوعا، زي القلق والتوتر، اكل حراق بزيادة، اشرب شاي او سجاير على الريق. واهمهم زيادة افراز حمض ال HCl. ده الحمض اللي ربنا سبحانه وتعالى خلقه في معدتنا علشان يقتل اي جراثيم تنزل معدتنا في اي اكل او اي شرب احنا بنتناوله عن طريق الفم. حاجة مهمة جدا. وربنا سبحانه وتعالى مبطن جدار المعدة من جوه بغشاء قوي يحمي المعدة من التأثير بتاع حمض ال HCl اللي موجود فيها، لأن حمض ال HCl اللي موجود في المعدة ده عامل زي مية النار، قوي جدا. طب ماشي، يعني ايه كانوا فاكرين ان هي دي الأسباب وبس؟ كان في 2 علماء من استراليا شغالين على الموضوع ده، عايزين يعرفوا هو ايه سبب قرح المعدة، لأنها كانت مرض مزمن. قديما كانت مرض مزمن، اللي عنده قرح في المعدة والجهاز الهضمي ما بيخفش، ياخد الأدوية، الأعراض ترتاح شوية، بعدين يبطل الأدوية، يرجع يشتكي تاني، ياخد عايش بالمرض ده زي السكر وزي الضغط. لحد ما ال2 العلماء دول من استراليا فضلوا يبحثوا ويعملوا أبحاث كتير وتجارب كتير، هو إيه اللي ممكن يكون بيخلي القرح تحصل. لحد ما كانت المفاجأة سنة 1982، اكتشفوا نوع غريب من البكتيريا، أول مرة نعرفه، أول مرة حد يشوفه. والاكتشاف ده أحدث ثورة في عالم الطب، وتحديدا في تشخيص وعلاج اضطرابات الجهاز الهضمي، لدرجة من عظمة الاكتشاف بتاعهم ده أخدوا جائزة نوبل سنة 2005. اكتشفوا ايه بقى؟ البكتيريا. بكتيريا اسمها ايه؟ هيليكوباكتر بايلوري، اللي هي البكتيريا الحلزونية أو جرثومة المعدة. كان شكلها غريب، وما سموها الاسم دليل ان هي شكلها فعلا حلزوني. وسبحان الله، ربنا خلقها بشكل معين وليها امكانيات معينة تساعدها وتحميها وتخليها تفضل موجودة في المعدة. احنا قلنا ال HCl ده حمض قوي جدا، يعني المفروض اي بكتيريا تنزل يقضي عليها على طول. البكتيريا دي نوع خاص عن بقية البكتيريا كلها. ليه؟ عندها انزيم معين اسمه اليوريز بتفرزه وتحمي نفسها من ان التأثير السلبي بتاع حمض ال HCl اللي عليها. وبعدين عندها جزء كده عامل زي سن السرنجة، تروح رشقة في جدار المعدة من جوه وتبدأ تفرز في السموم بتاعتها. ليها اكتر من ديل تقدر تتحرك، خلصت الجزء ده في المعدة تمشي وتتحرك على الجزء ده. ودي ايه؟ بتلزق في المعدة، تحمي نفسها جوه وتفضل قاعدة وتعمل مستعمرة وتبدأ تعمل التهابات في جدار المعدة. نوع خطير من البكتيريا. طب هو في اعراض معينة اشوفها على نفسي اعرف ان انا عندي البكتيريا الخطيرة دي؟ اعراض كتير جدا. من اهمها الشعور بالحموضة وحرقان في فم المعدة. بس امتى؟ بين الوجبات. فطرت، قعدت 2-3 ساعات، جالك حموضة فظيعة. لو كلت اي حاجة صغيرة حتى لو بسكوتة الحموضة تروح، او لو خدت فوار الحموضة طبعا. طيب ليها اعراض تاني؟ خمول وارهاق، كسل، اضطرابات بالنوم، زيادة او نقصان في الوزن على غير العادة. انا ايه اللي تخني كده؟ مش عارف. انا ايه اللي خلاني خسيت كده؟ مش عارف. في زيادة او نقصان في الوزن على غير الوضع الطبيعي بتاعك. رائحة الفم كريهة، مهما تعمل غسول للفم، بتغسل اسنانك، في رائحة كريهة في الفم.
تعاني من انيميا. اللي عنده البكتيريا دي بيعاني من انيميا، لان هذه البكتيريا تحرم الجسم من الاستفادة بالحديد اللي موجود في جسمك، او حتى من الحديد اللي انت بتاخده عن طريق الغذاء، وتحرم جسمك من الاستفادة منه، فتلاقي نفسك بتصاب بالانيميا، زائد الصداع الشبه مزمن، زائد اضطرابات الجهاز الهضمي المعتادة، شوية امساك، شوية اسهال، انتفاخ، تقريع. دي الاعراض اللي بشوفها على نفسي. لكن في اعراض خطيرة جدا بتكون دي معناها ان احنا وصلنا لمرحلة متأخرة. لو انا بعمل الحاجات التانية اللي قلنا عليها من اسباب قرح المعدة، زي ان انا بدخن مثلا، او بشرب شاي او سجاير على الريق او على جوع، باكل اكل حراق بزيادة، اكلات تقيلة بزيادة، قلقان ومتوتر طول الوقت، مع وجود البكتيريا الاعراض بتزداد جدا وتظهر بشكل غريب جدا ونشط جدا. واهم عرض بيظهر ظهور دم في البراز او ترجيع يصاحبه دم. تبديل اعراض، ده اللي عرفنا منه انا كده عندي البكتيريا دي. اللي بتقوله ده بقى ان 50% من الناس بيروحوا للدكتور والدكتور يشخص، بس بعد ايه ما يعمل التحليل. بمناسبة التحليل، في 3 انواع من التحاليل. في تحليل عن طريق الدم، وفي تحليل عن طريق النفس لميكانيزم معين، وادق تحليل وهو تحليل البراز. هو التحليل ده غالي؟ غالي. تواصلت مع 2 من اكبر المعامل بتوع التحاليل الطبية اللي موجودين في مصر، قلت اشوف سعر التحليل ده كام يعني، لان فعلا حاجه بتصيب اكتر من نصف سكان العالم ومعظمهم من دول العالم النامي اللي هو زي حالاتنا احنا، ده احنا عايزين كلنا نحلل. فقلت ما اشوف التحليل سعره كام. فوجئت ان معمل منهم بيقول سعر التحليل 550 جنيه، والمعمل التاني بيقول 625 جنيه. غالي ليه كده؟ حقيقي انا ما اعرفش، لانه بره ارخص من كده فعلا. ليه هنا غالي؟ ما اعرفش فعلا، ولا في رقابه على التحاليل ولا اسعارها ولا اي حاجه. مش دي قضيتنا. رحنا للدكتور، الدكتور كتب لنا على التحليل، عملنا التحاليل، عرفنا ان عندنا النوع ده من البكتيريا، بيبدا يدينا الادويه اللي هي بتتلخص في 3 انواع، نوعين مضاد حيوي، ونوع يقلل من حموضه المعده او من حمض الاتش سي ال اللي موجود في المعده، علشان يقدر المضاد الحيوي يشتغل ويشوف شغله ويتخانق مع البكتيريا دي كلها. طب حلو، 50% من الناس اللي بياخدوا الدواء ده ما بيجيبش نتيجه معاهم. ايوه ليه؟ طب ما عرفنا البكتيريا وخدنا الدواء بتاعها. اول سبب من الاسباب ان في حاجه اسمها مقاومه المضادات الحيويه. احنا عملنا حلقه عن الموضوع ده قبل كده، نقدر نرجع له. احنا بناخد مضادات حيويه بشكل عشوائي، في استخدام سيء للمضادات الحيويه. يعني ايه؟ جالي شويه برد هاخد مضاد حيوي، ضرسي بيوجعني هاخد مضاد حيوي، حاسس ان انا داخل مش مظبوط كده اليومين الفتره اللي جايه دي، داخل على دور عيا، هاخد مضاد حيوي، ولا الدكتور كتب لي عليه ولا اي حاجه خالص. اخدت مضاد حيوي ومجرد ما خفيت 2-3 هبطله، مش هكمله للاخر. كل الحاجات دي بتسمى سوء استخدام المضادات الحيويه. يعني ايه؟ يعني البكتيريا اللي موجوده اتعودت. البكتيريا دي احنا بنحاربها بسلاح معين اللي هو المضاد الحيوي. هحاربها مثلا باموكسيسيلين. انت بتدخل بالاموكسيسيلين، ده نوع من انواع المضادات الحيويه، داخل بتحارب البكتيريا دي. البكتيريا ذكيه جدا، حفظت هو ده السلاح اللي انت بتحاربني بيه. جيل بعد جيل بعد جيل بعد جيل ما بيجيبش نتيجه معاها. واحنا بقى احنا المشكله الاكبر ان احنا بنفقد خيارات كتير في المضادات الحيويه. بنيجي لما نبقى تعبانين شويه احنا عايزين مضاد حيوي قوي، لا ده غلط، ده المفروض اخد المضاد الحيوي الضعيف عشان لا قدر الله ما اتعب بعد كده الاقي حاجه اخدها. لان دي من اكبر المخاوف العالميه، ان هيجي علينا يوم مفيش حاجه اسمها مضاد حيوي بيجيب نتيجه معانا. دي كارثه. في حالات بدات فعلا في العالم دلوقتي تموت بسبب ان هي عندها انواع معينه من البكتيريا مقاومه لكل المضادات الحيويه ما بتجيبش معاها نتيجه. يبقى من الاسباب الرئيسيه سوء استعمال المضاد الحيوي اللي يوصل البكتيريا اللي موجوده عندي بقت قويه وعندها مناعه من المضاد الحيوي ده. ايه تاني؟ ممكن اخد الادويه والادويه تشتغل فعلا، واجي اخف معايا حد عايش في البيت معايا اتعديت منه تاني، فانا ما بخفش، باخد الدواء وموت في البكتيريا، والبكتيريا عماله اجيال جديده تدخل اجيال جديده تدخل، فموضوع ما بيخلصش، شغاله، دخلت في دوامه. وهنقول طرق الوقايه ازاي، وازاي احمي نفسي ان هي تنتقل ليا عن طريق حد تاني. طيب دي الادويه وما بتجيبش نتيجه ليه؟ وعرفنا. طيب بتنتقل عن طريق ايه البكتيريا دي؟ في الاساس عن طريق حاجتين، اللعاب والبراز. يعني البراز اولا بالنسبه للحيوانات الاليفه، لو مربي كلب او قطه في البيت دي بتبقى موجوده في البراز بتاعهم وممكن تنتقل، عشان كده لازم نبقى لابسين جوانتي لو احنا عندنا كلب او قطه في البيت او اي حيوان اليف، بنتعامل مع البراز بتاعه وينضف باستمرار وانضف المكان كويس جدا. لو عندي طفل صغير في البيت دخل الحمام وما غسلش ايده كويس،
ونشف في الفوطه اللي الكل بينشف فيها، نشر الوباء في البيت كله. ده موضوع البراز. عن طريق اللعاب، الكوبايه اللي بنبقى قاعدين وتلاقيها عماله تلف على الكل، كله عمال يشرب مكان كله، اللعاب ده فيه البكتيريا دي، فبتتنقل عن طريق اللعاب ده. من الحاجات المستفزه جدا اللي الواحد مش قادر يفهمها لحد دلوقتي، احنا في حاجات بنقرف منها قوي. يعني مثلا تخيل لو دي معلقه وانا باكل من المعلقه دي، وانت هتاخد المعلقه دي هتاكل بيها، هتقرف صح؟ اذا انا اكل مكانك والمعلقه اللي كانت في بقك انا احطها في بقي تاني، لا حاجه مقرفه جدا. طب انت قرفان وعايز تحمي نفسك لان ده شيء ممكن يجيب لك مرض. طب حلو جميل. طب ما احنا بنعمل نفس الحاجه بس بشكل مختلف. ازاي؟ بنلاقي مثلا طبق السلطه موجود على السفره قدامنا، وكل واحد بياكل بمعلقته في طبقه عادي، وطبق السلطه ده طبق مشاع كده ملوش صاحب، كل واحد بمعلقته اللي بياكل بيها عمال يروح يحطها في طبق السلطه وياخد منها، يحطها في طبق السلطه وياخد منها. يبقى اللعاب بتاعنا هو كله بقى موجود ايه؟ في طبق السلطه. يبقى اللي عيان عدا اللي مش عيان، ده وباء انتشر. فالمفروض الوضع الطبيعي طبق السلطه لما بيتجاب يتحط، او طبق الخضار، طبق الرز، طبق اي حاجه، في معلقه في كل طبق بشيل بيها احط في طبق اللي انا عايزه. انما مش هقعد بمعلقتي اتعامل مع كل الاطباق اللي موجوده والكل بيتعامل مع بعضه عادي. ازازه الميه المعدنيه اللي بتشرب منها دي حاجه للاستعمال الشخصي، كفايه انا بقى قرف. يعني ما ينفعش يبقى معايا ازازه ميه وحد يشرب منها ويحط بقه مكانها، ولا انا اعملها برضه. حد يبقى معاه ازازه ميه واخدها واشرب مكانه، كل واحد ليه ازازته. احنا بنتكلم دي وقايه لحاجات، من حاجات كتير قوي، من فيروسات كتير ومن بكتيريا كتير جدا. ولكن من اخطر الانواع دي هو فعلا الهليكوباكتر بايلوري، لان دي بتنتقل عن طريق اللعاب. طيب ايه تاني؟ زي ما قلنا ان احنا ممكن نعدي كل اللي حوالينا الام وهي داخله المطبخ. الضوافر دي لازم تبقى مقصوصه، ابقى غاسله ايدي كويس جدا، ابقى عامله زي الجراح اللي داخل اوضه العمليات، انت غاسله ايدك كويس. ليه؟ لان ببساطه احنا مش بنقول لك حاجه تزعلك، هي ممكن تكون انت مش عارفه اصلا خالص. يعني ممكن يكون ابنك دخل الحمام ونشف في فوطه، وانت غسلت ايدك كويس ونشفتي في نفس الفوطه دي، البكتيريا دي انتقلت ليكي، وبعدين رحتي ايه؟ داخله المطبخ جوه، بقت موجوده في الاكل، كل اتعدى. عشان كده النظافه ده شيء مش سهل. طب ايه تاني؟ الخضار اللي هجيبه في البيت لازم يتنضف كويس جدا. طب حلو، ما احنا بننضفه، لكن اخطر انواع الخضار اللي نضافها بيحتاج عنايه شويه وقت زياده هي الخضروات الورقيه، زي مثلا الخس، الجرجير. الحاجات دي لازم تغسل كويس جدا جدا جدا. لو مش هعرف اغسلها كويس ما اكلهاش احسن، ضررها هيبقى اكتر من نفعها. واحنا اتكلمنا في الموضوع ده قبل كده. لما يكون عندي خضار او حاجه ورقيه زي كده عايز اغسلها، بشطفها الاول بميه كويس، وبعدين بنقعها في طبق يكون فيه ميه وشويه خل، وبعدين بقى تحت الماء الجاري كده اقعد انضف فيها ايه بذمه قوي، بحيث ابقى مطمنه وانا باكلها. طب حلو، دي حاجه مهمه. ايه تاني؟ الحمام اللي في البيت ليه شبشب بتاعه، ما ينفعش حد يدخل بشبشبه الحمام ويطلع يمشي في بقيه البيت بعد كده، ده بينقل الوباء. فدي من طرق الوقايه المهمه جدا. لما اكون راجع من بره، جزمتي اللي لابسها بتتقلع بره البيت، ما ادخلش بيها. ما هو الجزمه دي اللي انا لابسها وانا بره البيت، ما دي اللي انا دوست بيها على الارض. واحنا عندنا يعني ما شاء الله يعني عاده اللي هي عاده التف على الارض، كل ماشي عمال يتف على الارض. ايه القرف؟ فانا دوست في دي، هدخل جوه البيت والجزمه بتاعتي فيها البكتيريا دي كلها، بنشر الوباء في البيت. يبقى انا جبت الوباء اللي بره دخلته بيتي. جزمتك بتتقلع بره البيت مش جوه البيت. ايه تاني؟ نظافه الحمام دي من الحاجات المهمه جدا. احنا اتكلمنا قبل كده في حلقه عن المنتجات اللي هي مضاده للبكتيريا والحاجات المطهرات، وقلنا ان لا ينصح باستعمالها للاستعمال الشخصي بتاعي انا، سواء لحموم او لغسيل ايد، لا ينصح بيها تماما. بتاع مضاد للبكتيريا ويقتل 99 كل الكلام ده ولا ليه اي لازمه خالص. لكن في نظافه الحمام بقى والارضيات والكلام ده لا، ليها لازمه. كلور بقى ماشي، فينيك ماشي، ديتول ماشي، اي حاجه من الحاجات المنظفات، الحاجات الجديده اللي طالعه دي كلها. فنظافه الحمام من الاشياء المهمه جدا. من اشهر العادات اللي بتنقل لنا البكتيريا دي، اقلب ورقه، اعد فلوس، هفتح كيس. الكلام ده مقرف جدا، ومن الاسباب الرئيسيه اللي بتنقل البكتيريا دي. بيبقى شيء مستفز لما تيجي رايح مخبز مثلا وهتجيب عيش، وتلاقي الراجل قبل ما يحط لك العيش مثلا في الكيس فعايز يفتح الكيس، يروح بالي صباعه وفاتح الكيس، وبعدين يمسك بصباعه ده العيش ده ويحطه لك في قلب الكيس. كارثه. ما تكون رايح تشتري فاكهه والفكهاني عايز يعني يقول لك ان انا حاجتي نظيفه عشان يدبسك في السعر الغالي يعني، فتلاقيه راح منقول لك مثلا جوافيه
او ثمره فاكهه، خد دوق يا باشا، وبتروح مسحها كده دي كارثه، دي مصيبه. فدي من العادات السيئه. لما اكون بقى بره البيت، احنا اتكلمنا كتير وقلنا نحاول نقلل من الاكل بره البيت في المطاعم والاكل الجاهز. دي من العادات، انت مش ضامن نظافه المكان اللي انت موجود فيه، فحاول تقلل من اكل الشارع على قد ما تقدر. كل ما تلاقي وقت ينفع تغسل فيه ايدك، اغسل ايدك فورا. في كل وقت تغسل ايدك فورا. احنا في فيديو هنحط اللينك بتاعه تحت الفيديو ده، كنا بنتكلم فيه عن النصيحه بتاعه منظمه الصحه العالميه، الطريقه المثلى لغسيل الايد، مش اللي هو اغسل ايدي كده وخلاص. هيبقى اللينك بتاعه موجود تحت ونقدر نشوفها ونتفرج عليها. لما اكون بقى في حمامات عامه، لما اكون في اماكن بره، في مول، في نادي، في حاجه، خلي ايدك جنبك. ما تقعدش تحط ايدك على كل حاجه كده، كل حاجه كل حاجه كل حاجه، وبعدين تلاقي اللي قاعد بيحط صباعه في بقه. لم ايدك جنبك سواء وانت في اي مكان خالص، علشان تحمي نفسك من هذه البكتيريا الممرضه. الاكل لازم يبقى مستوي كويس. عادة بقى اصل انا بحب البيض يبقى نص سوا شويه، لا اصل اللحمه مش عارف ايه، اصل الفراخ مش عارف ايه، يبقى دي موجود فيها البكتيريا دي. فالاكل لازم يبقى مستوي كويس. من ضمن النصائح اللي قلنا عليها، نحاول بقى نرشد استهلاكنا في المضاد الحيوي. من الحاجات الخطيره جدا برضو اللي بتساعد ان احنا الاعراض تظهر عندنا بزياده ونتعب نفسنا قوي، استعمال المسكنات بشكل عشوائي. عندي شويه صداع، هاخد لي حبايه صداع. عندي ده المسكنات اصلا هي ممكن تسبب قرحه لوحدها، يعني في قرحه بسبب المسكنات لوحدها، وانا عندي بكتيريا بتجيب قرح اصلا وتعمل لي التهابات في المعده والجهاز الهضمي كله. فانا يعني مزودها من هنا ومزودها من هنا. ويا ريت بتبقى كده وبس، لا ده انا لما بحس بشويه الحموضه او حرقان في المعده اجيب الفوار، اخد كيس الفوار، اخد حبوب تهدي له الحموضه. الحموضه دي عرض مش مرض. الحموضه دي بتقول لك في مشكله موجوده في الجهاز الهضمي عندك، فانت عمال تسكنها. دي منبه بيرن انت عمال تقفله وسايب المشكله عماله تتفاقم. احنا لما بنقول كتير الوقايه خير من العلاج، مش ان انا احمي نفسي من مرض وبس. الوقايه خير من العلاج. لما اشتكي من حاجه بدري اروح للدكتور. هو هل في اكلات معينه ممكن ينصح بيها ليها علاقه بموضوع البكتيريا دي، انها ممكن تخلصني منها، تقضي لي عليها؟ اهم حاجه التوم، البصل. التوم احنا اتكلمنا عنه. افضل طريقه لاخده ان انا قبل ما هفطر الصبح، علشان ما يتعبش معايا، قبل ما افطر الصبح بجيب فص توم اشرحه بسكينه وابلعه مع شويه ميه واكل بعدها على طول، عشان ما يعمليش مشاكل في المعده والتهابات في المعده. التوم، البصل، فيتامين سي. كل الاكلات الغنيه بفيتامين سي، جوافه بقى، برتقان، ليمون، كل الكلام ده. الفيتامين اي اللي هو مضاد للاكسده، واغنى حاجه بفيتامين اي موجوده لو انا عايز حاجه طبيعيه اللي هو جنين القمح، سواء زيت او البودر نفسه. الشاي الاخضر من الحاجات المهمه جدا. اعود نفسي ان انا اشرب كوبايه شاي اخضر كل يوم. من الحاجات الجميله جدا برضو الكرومب والكابوتشي والفجل. والفجل ده مظلوم معانا، مش عارف ليه منسي. مفيد جدا سواء ورقه او هو نفسه، حاجات في كميه فوائد كبيره جدا. اكيد يعني معظمنا سمع قبل كده عن فوائد البروكلي، اللي هي براعم البروكلي، وان في ادويه بتتباع. سيبك من الادويه دي خالص والكلام التجاري والبيزنس التجاري اللي بيتعمل. بتجيب البروكلي وبتخليه براعم عندك في البيت، وبتتناول منه 70 جرام يوميا طبيعي. البروكلي بتعمل بعض الابحاث على براعم البروكلي دي الطبيعيه مش الادويه، انها بتقدر تقضي على البكتيريا حتى الانواع اللي عندها مقاومه للمضادات الحيويه، وفي خلال فتره بسيطه. هو اصلا الادويه الطبيعي اللي انت بتاخد مثلا لمده 10 ايام او اسبوعين. لا، بالنسبه لده انت ممكن بتتكلم مثلا في خلال 3 اسابيع او شهر الموضوع انتهى عندك تماما خالص، مع الحرص على الوقايه علشان احمي نفسي انها ما تجيليش تاني. ايه تاني؟ التوت والفراوله من الحاجات اللي بتخلي المخاط، الطبقه المخاطيه اللي جوه اللي موطنه لجدار المعده تبقى سميكه، فتخلي ايه، ما احنا قلنا البكتيريا ليها زي هوك كده وخطاف ورشقه في الجدار نفسه بتاع المعده، وبتخليه يبقى رقيق خالص عشان تعرف هي تتحرك براحتها جوه. التوت والفراوله من الحاجات اللي تخلي الجدار ده نفسه سميك، فيبقى سهل ان المضاد الحيوي احنا بنحاربها بالمضاد الحيوي من هنا، وبنتخن الجدار ده نفسه بحيث ان هي تخرج منه خالص. وبنقلل برضو لحمض HCl عشان المضاد الحيوي تعرف تشتغل ايه وتشوف هتعمل ايه معاها. زائد الادويه اللي احنا الاكلات اللي احنا بناخدها، يبقى احنا كده بنحاربها من كل ناحيه وبنحمي نفسنا من الوقايه كمان. يا سلام، يبقى الموضوع انتهى خالص. ايه تاني؟ زيت الزيتون، العسل. وافضل طريقه للعسل ان بناخد معلقه على نص كوبايه ميه وناخدها على الريق الصبح. مفيد جدا للجسم كله عموما، مش لدي بس يعني.
اللي من اهم الحاجات بقى اللي ليها دور مهم جدا، ربنا سبحانه وتعالى البكتيريا اللي موجوده في معدتنا في منها نوعين، في انواع ضاره وفي انواع نافعه. عايزين نزود البكتيريا النافعه اللي هم يحاربوا بعض جوه بقى. احسن حاجه تزود البكتيريا النافعه اللي تبقى موجوده في معدتي هي الحاجات منتجات الالبان الغنيه بالخمائر الطبيعيه، زي اللبن الرايب او الزبادي، واللبن نفسه كمان، ويفضل اللبن البقري. دي القصه باختصار بتاع البكتيريا. انت كده عرفت ايه اللي تشوفه على نفسك، عرفت قد ايه هي خطيره، عرفت لما تكون بتشتكي من حاجه تروح للدكتور بسرعه، وخصوصا الاضطرابات في الجهاز الهضمي، ما تستهونش بالموضوع. تمام. وعرفت تاكل ايه، ومش هنقول ان ده هنلغي الادويه خالص، الحاجات اللي هتاكلها دي بجوار الادويه، وان شاء الله يبقى الموضوع انتهى تماما وما تشتكيش منها. وعرفت هتقي نفسك ازاي ان هي ما ترجعلكش تاني، وانك ما تتعديش بيها تاني ولا تعدي غيرك برضه. اتمنى نكون قدمنا معلومات مفيده، ربنا ينفع بينا ويجعلنا عند حسن ظن الجميع ان شاء الله. زي ما انت عرفت الكلام ده، عرف الناس اللي حواليك. احنا يعني اذا كنا بنقول اكتر من نص سكان العالم ومعظمهم من دول العالم النامي، انا عايز اقول لك ان يعني يكاد يكون معظمنا يعاني من هذا النوع من البكتيريا. ان انا اعرف بدري هقدر اتعامل معاها بدري. وصل الكلام ده لكل الناس، احكي وقول. اتمنى نكون قدمنا معلومات مفيده، وعلى وعد بلقاء جديد في حلقه جديده من توعيه. ربنا يحفظنا جميعا ويحفظ اولادنا ويبارك فيهم، وربنا يحفظ مصر. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.